اسمع. انا ابو السفرات عائلتك. جاي على حسين ابو البصرة؟ اي. انا كنت جوا اسولف وياه. الله يسلمك سيدي. هسه تحكي وياه، هسه تحكي وياه. قل له ابوك موجود.